السلام عليكم متابعين الكرام، اهلا وسهلا بيكم. معاكم سمر. النهارده عنوان الفيديو بتاعنا المثل الشعبي اللي بيقول اللي بنى مصر كان حلواني. الرأي المنتشر بيقول ان هو جوهر استقلي مؤسس القاهرة الفاطمية، وفي نفس الوقت اتقال ان هو كان شاطر جدا في صناعة الحلويات قبل ما يبقى قائد في الجيش. بس الباحثين طلعوا قالوا لك لا، ده مش منطقي، وده لسببين. السبب الاول ان الجملة بتقول اللي بنى مصر كان حلواني، لكن جوهر استقلي يا جماعة ما بناش مصر كلها، هو بس بنى القاهرة. السبب التاني بيقول ان التاريخ بتاع جوهر استقلي مفيش اصلا معلومات كتيرة عنه في الكتب، فحكاية ان هو كان شاطر في الحلويات دي معلومة غير مؤكدة. وفي ناس تانية طلعت قالت لك بس يبقى الحلواني اللي مقصود في الجملة دي هو محمد علي باشا، بس برضه طلع باحثين تانيين قالوا لنا الكلام ده مش صح، لانه مفيش اي ادلة تاريخية بتبين ان محمد علي باشا بنى اي مدن مصرية. وبعدين محمد علي باشا اصلا ما كانش حلواني ابدا. امال ايه؟ حيرتونا معاكم. امال مين الحلواني اللي احنا عمالين ندور عليه؟ هنقول ان مفيش اصلا حلواني. شفتوا بقى المفاجأة؟ وان كل الكلام ده او كلمة حلواني اللي احنا بنقولها في الجملة دي مش مقصود بيها اصلا حد معين، ده مجرد تعبير مجازي مش اكتر. لكن خلينا في الاخر نكون متفقين على حاجة. ان كنا بنقول ان اللي بنى مصر كان حلواني، ده طبعا لان مصر حلوة يا جماعة، طبيعي فطبيعي ان احنا نقول ان اللي بناها كان حلواني. ولا انتوا ليكوا رأي تاني؟ بتمنى تكونوا استفدتوا معايا من الفيديو بتاعنا النهاردة، واستنوني في فيديوهات جاية كتيرة. كنت معاكم سمر عبد الحميد من قناة منوعات ووصفات مع أم تسنيم. استنوني في فيديو جديد. مع السلامة.